مع اختلاف المناخ والشغل اللي يديروا المراه في الدار، ومع المشيه بزاف، مع الخدمه، راح نشوفوا باللي الاقدام راهم حيبداو يتشققوا وتروح لهم الرطوبه تاعهم ويسماروا هما تاني. Alors حنايا نقولوا علاش ما في عوض ما تروحوا للصالونات وتحتنيوا بهم تما، كاين تاني la femme تقعد في الدار وتقول لك انا ما نروحش للصالونات، نقدروا حنا تاني نمدوا لها طريقه هكذا خفيفه باش تقدري تعتني بهم ويخرج لك المظهر كيما تاع الصالونات exact. تسمى الصالون جبته لها رانيا حتى للدار. دائما نجيب لكم كلش للدار. Alors كيفاش الطريقه؟ كيفاش رانا حنبداو؟ انا حنبداو اول خطوه ان نديروا الماء سخون، فيان ولا un truc هكذا، نحطوا الماء سخون، ما يكون سخون سخون، ما يكونش دافي، نحطوا الماء سخون، نحطوا فيه شويه خل، شويه ملح وشويه بيكربونات الصوديوم، وحنا حنحطوا فيه القدمين لمده نصف ساعه، نصف ساعه وحنا حاطينهم يتشمخوا bien. وعلاش حيصرى تما؟ راهم حيتنحى هذاك الجلد كامل وحيرطاب باش نقدروا نحوه من بعد، d'accord. وعندنا طريقه واحده اخرى بالنسبه للناس اللي يقول لك انا بزاف الخل، بيكربونات et tout، كاين يقدروا يوتيليزيو هذه، وكاين طريقه واحده اخرى اللي ماشي بزاف الناس يعرفوها، اللي هو مسحوق الغسيل، الاومو. الاومو كي نحطوه في الماء، بالك تعرفيها الوصفه هذه قديمه بزاف، وين تعرفت عليها هذه الخطره، وين تحطي الاومو في الماء وتحطي رجليك تاني القدمين اسفل لمده نصف ساعه، راهو حيخلصك كامل من هذيك الطبقه هذيك الميته اللي تقدري تنحيها من بعد. جربتها ربما مدام شريفه ما فديريها؟ اكيد. طريقه صح فعاله ولا؟ لا، فعاله جيد، فعاله بزاف، تنفع. تنحي، ترطب مليح. تنحي لك هذاك الجلد الميت هذاك تنحيه لك. اكيد، معناتها تقدروا، قلنا تقدروا تيليزيو الماء السخون مع الخل والبيكربونات، sinon تقدروا تيليزيو الماء السخون مع الاومو ثاني، بصح ما ترغونوهش، خلوه مع الاومو لداخل، وهذوك الحبيبات راهم حيسهلوا باش هذيك الطبقه تاع الجلد كامل تترطب. من بعدها رانا حنجوزو للتقشير. التقشير تقدروا تيليزيو الحجره هذيك اللي نتيليزيوها حنا كامل، كما تقدروا تيليزيو la brosse هذيك اللي نحو بها الجلد الميت، وين تقشري كاع ديري تقشير les pieds. Mais هاد التقشير هو خطوه اساسيه جدا، لازم ديري هذاك التقشير، parce que علاش؟ انت كي تحطي les pieds هذوك تحطيهم في الماء السخون، سواء مع الخل والبيكربونات، سواء مع الاومو، واش راه حيصرى؟ راح هذيك الجلده هذيك راح تنفخ حتى تكون جاهزه باش تنحى. الا ما نحيتيهاش ما راكي ديري والو.